شنشيني شنشيني يا مطر الشيني يا محضر شني يا في ليالي يلا في ليالي سعود الله طيب يا زين طيب. ايوه شوف الهبله ايش راسمه؟ يا حبيب فجأة لي يا اخي. ابى اسالك هذه الطياره وش نوعها؟ مازدا ولا تويوتا؟ والله حسب علمي الشديد يعني دي من شركة نوكيا. ما شاء الله خلاص صناعات اتطورت يا اخي. ما شاء الله. بداية القاعدة من الطائرة ألف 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 ميم صنعاء القافعة في المطار جدة إلى مطار صنعاء. يا خبرة نحن نقع على الأرض على النمو. كيف تفضل انا لسه تقول لي نوكيا؟ اهلا بك والله. أقول لك ما هو ارجع الجوال. أي القلم؟ الجوال وبطنه. يا جماعه انا ماشي اجيب لي فول وتميس، دايرين معي؟ لا والله ما نسي حاجة. وانت يا عمك يا؟ والله ما ابي والله. طيب انا ماشي اجيب الفول هسه اجيبه. ايوه نسيت الملح نسيت الملح. الملح نسيت الملح. الفول يا انت مش قلت لك ما تعرف الفول؟ والله يا طول اسكت ساكت ما تتكلم اصلا. أقسم بالله أنا اسكت ساكت ما تقول. اقسم بالله يا غالي اسكت ساكت. والله بضرب بالشيخ. يقول يا شيخ العبيد ده والعبيد ده اكل الفول بتاعي. ليش تاكل الفول ورجع؟ نسحب. قل معي اقسم بالله اني لن اكل الفول. اقسم بالله اني لن اكل الفول ولا نقلق معه ولا نقلق معه ولا نقلق معه ولا نقلق معه. دخل لا احد ياكل معه. بسم الله ما شاء الله. ايش قلت لك انا يا ولد؟ ايش خلاص؟ ايش قلت لك انا؟ ايش؟ ما قلت لك قوم ادي المدام السوق يا ولد؟ نصيب. بسم الله ما شاء الله نسيت. قوم يا ولد قوم. وراك انا ما في حيوان بتاعي يضرب كذا. طلع النبي طلع النبي. والله خلاص انا اودي انا اوديها. انا ما في خوف منكم. انا ما في خوف منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائنا الركاب البركة فيكم، كيفكم؟ إن شاء الله تمام. البركة فيكم. دايرين نقول لكم أعلن الرحلة المتجهة من مطار جدة لمطار الخرطوم الإله حسني، حيث أن ارتفاع درجة الحرارة 95,000 قدم تحت الصفر، ودرجة الارتفاع إن شاء الله دايرة تكون 99 درجة مئوية. عرف بنفسك. يا محمد مخلوق. ايوه ده. وانا اسمي عثمان محمد عز الدين مرتضى عز الدين محمد احمد عثمان محمد مرتضى عز الدين. ده اسمي. وهو حسه دايرين نقول لكم دايرين نقلع، وكان وقعنا من الطايره الله يرحمنا برحمته. طيب شغل لنا اغنيه اسمها شنو؟ الليلة بالليل. الليله بالليل. الليله بالليل. الليلة بالليل. نفس الشارع عندي. قهوة بمزاج. تبسك اسمع يا عيال الغاز خلص وانا لسه ما خلصت الشاي. انتوا كيف؟ حك يمكن يطلع لك مارد. حك يمكن يطلع لك حكوا. والله ما معكم اي حكوا يا عيال. شباك لباك يعني خانة ماني داك. يا شباب يقولون فرس واد. كي جني باكستاني صديق. بس انا انبوبه غاز معلوم. جيب واحد بس. شباك لباك انبوبة باني داك. طب حبيبي انبوبه في شغل؟ ايوه يا طبعا شغالة. شوف لا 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 اله الا الله. هذا زينا شغالة. يا واد ريان. هلا. بالله طالع السيارة هذه كيف ما هي حلوة؟ ما شاء الله تبارك. يا واد والله مرة حلوة. ها؟ أقول لك ريان طالع الخال ده يمين بالله على أمه سيقاني يا طويلة. أكيد ريحتها سك زي كده.
اوف يا واد انت عيونك مره حاره يا اخي قول ما شاء الله. يا سلام نتقابل بعدين على خير. يلا سلام على خير. انتبه للطريق بس انتبه للطريق. قدو من زمان ما سوى حادث. اوه عز الدين عز الدين عز الدين عز الدين عز الدين مالك؟ قول شنو يا؟ والله كنت بحلم يا. تحلم بشنو؟ بحلم بانجلينا جولي. منو؟ والله انجلينا جولي. انجلينا جولي؟ هاي اقول لك القروش ما نزلت؟ والله ما نزلت. ابو محمد قال لك شنو؟ والله قال لي يوم السبت حسي يوم الاثنين وما نزلت القروش. عليك الله. والله انا زيك يا اخي. والله زول لئيم. والله بديه بنيه انا سيد الدنيا. والله بدي له القلم. شفت بدي له القلم والله ينوم ثاني ما يقوم الا في عمل رؤيه 2030. لا اله الا الله. اقتحام ده ولا شنو؟ اقول تتكلم عن ايش تتكلم عنه؟ والله كنا بنتكلم في قضية قيادة المرأة وقضية ارتفاع سعر الفول. قوم صب قوم صب هاي حط لي سكر. داير سكر؟ اقول علوم الرجال جل العلوم. تتكلم صيني انت؟ بجمول اسمع قروشك دي شفت تحشيها ريال في مخباتك هاي ريال كان ما عجبك زوط. يا على بالله شوف لي شاحن حقي عندك يا اخي. الا عندك شو حطيته شوف تحت المخده شو. قلت لك ما هو عندي افهم. علاء قبل شويه شاحن حطيته عندك. قلت لك ما هو عندي جن يركبك في ليل اظلم. علاء قوم اقلبها معك دحين جيبه. قلت لك ما هو عندي الا عن اب. لعن ابوها محبه الجرح منه يا بشر. سمعت يا ابويا؟ الجرح يلعن ابوها محبه يقصد ابوها جرح في شوفنا وجرحين. لا عيشوا لعن ابوها محبه لعن ابوها محبه. برايش هات الدوره. الو تاج الدين كيف ان شاء الله تمام؟ اسمع في تويتر في واحده اسمها دلوعه مطلقه. عملت لي فولو قمت عملت لها فولو. لما عملت لي فولو قمت اديتها لايك. والله ادتني دبل لايك. الحصل شنو؟ اتبادلنا باللايكات مظبوط يا وديتها الرقميه وحاسه دايرين نحتفل يا. هاي ورحمة الله وبركاته. اهلا بدلوعه مطلقه. كيف ان شاء الله تمام؟ عليك الله حسي والله توريني وشك. حرامات بعدك التعب كله وياك السلة. خلاص يا بزر. خلاص يا طفل. دن الله. اسمع ترى الحين كيف ما في سيارة؟ ما عليك يا ابويا ما عليك سهلات. سيارة ابويا موجودة ولا عليك. عادي اديك هي؟ يا ابويا قلت لك ما عليك. ترى ابويا زي صاحب يشبك. والله بحيث قال لي اصبر. ايوه يا ابويا ابى سيارتك بالله اليوم. ها يزعل امك. يزعل طيب لا خلاص انت ينعل شكلك وينعل. هو انت ينعل امك. ان شاء الله ابشر. كتر كاتشب. هي برا والله كان مظبوط. الو مين معايا؟ رئيس عصابة العقارب. ترى انت مسبب لنا متاعب مرة كثير. خويك معانا بالتحديد مع عصابة الكوبرا. ايش عصابة الكوبرا وايش عصابة العقرب هذه؟ هذا مو شغلك. خويك مخطوف عندنا. جيب الكاميرا حاليا وسلام. نحب ارسلك الموقع. الو حسن وينك بسرعة؟
هلا عليكم السلام. اقول لك علاء بكره مداوم؟ ايوه مداوم. يلا على خير. يلا على خير حبيبي. طيب علاء دقيقه بقول لك حاجه. هلا. اديني بوسه. والله ما انصحك يا خوي. يا عمي بلا يا اخي اديني بوسه. والله ما انصحك مره. اديني بوسه بس اديني بوسه. والله بكيفك عاد. يا دري كي.